اوف ليتر او. طيب يعني ايه ميس وانس وتنس؟ احنا كده عرفنا ان النمبر طالما هو واقف لوحده يبقى وانس. طب لما يجي يقف مع واحد صاحبه ده نمبر ايه؟ what is number؟ it's number 14. طيب الوانس دايما اللي بيكون عند الرايت هو اللي بيبقى اللي عند الرايت هو الوانس، يبقى ده وانس، ده الوانس. طب وده مين؟ ده اخوه الكبير اللي اسمه تنس، يبقى ده او ان اي اس وانس. وهنا الوان دي هنا طالما واقفة جنب الفور او طالما مش واقفة لوحدها والرايت هو الوانس يبقى ده اسمه الايه؟ تنس، تي اي ان، ونحط الاس تنس ونكتب فيها سمول تي. كده عرفنا الوانس بيقف فين والتنس بتقف فين. طب ناخد اكزامبل كمان 25. فين الوانس وفين التنس؟ الوانس اللي بيكون عند الرايت يبقى ده الايه؟ ده الوانس. هنكتب او ان اي اس وانس ونكتب فوقيها سمول او. طيب وده؟ ده اكيد التنس، يبقى ده عنده بيت اسمه وانس وده عنده بيت اسمه تنس، يبقى